فاتصل بي احد الاشخاص، الله يوفقه، الان شخص مشهور هو بالوسط الشيعي، انا الان ما افصح عن اسمه، في يوم ما راح افصح عن اسمه. خطيب رجل. ما اقول لك الان، خلي الامور هيك مغطايه، يجي وقتها. زين. قال لي احنا نترك تسقيطك. بشرط. بشرط، اكو عندهم فد يعني. شنو هذا الشرط؟ يعني شغلات. هسه الاسم ما ذكرت، اعطينا اسم العنوان الشرط. شلون صحتكم؟ اكو فد مرأة تحمل طبقا مغطى. فهو طبق مغطى. فد واحد مر من يمها قالها ما تحت الغطاء، قالت فلما غطيناه اذا؟ فاحنا مغطينه حتى خو ما نقول لك يعني. على اي حال قال لي انتم هذه مجموعة، انتم عندكم مجموعات سرية ومجموعات خفيه، واحنا راح نسقطك بهالسبب. فانا ايش سويت؟ اعلنت السبب. جبت الرابط، خليته بكل مواقعي، قلت لهم هذا.